اهلا وسهلا بالشيف انطوان. اهلا وسهلا فيك. نورتنا كريم حبيب القلب. ينعاد على كل اللبنانيه بالخير والصحه والعافيه. سلامتك، شو قصه البحر؟ ولا عن بحر زلعيم شوي. متضايق نفسيا؟ لا منيح. قالوا لي كرمال المصاري، قال انت رحت على البنك ما اعطوك مصاري فاعطوا صوت، لهلا بايش طالع صوت؟ انخزق وقت الصوت. او عم بتغني. لا وقف الغنى. شيف انطوان، اول شيء انا بس شوفك بجوع ما بعرف ليه. يلا لا حبيبي الاكل موجود، الاكل موجود. شيف انطوان، هلا العالم عن جد عم تحضرك، يعني عم تحضر برنامج كرمال تتعلم كيف تطبخ، ولا هن تعودوا عليك وحبوك لدرجه انه انا بحس يعني اذا انت عملت مثلا برنامج عن زراعه القطن بالصين العالم بتتابعك، شو السر؟ بس بيزرعوا قطن ايه بالصين وبيطلع. بس عندنا بلبنان كل شيء بيزرعوه مش عم يطلع شيء. طب ليه بيحبوك الناس هالقد؟ لانه انا عندي ثقه بالناس وبعطيهم الاشياء المضبوطه وما بغشهم. ليش في ناس عم بتغش؟ كل البلد مغشوش. يعني كيف مثلا؟ يعني اذا عطوا مثلا وصفه سوشي تطلع لازانيا؟ بتطلع سوشي بس شبيهتها مش سوشي. ليه؟ شو بتضايق ولا شو بدي افتح محل انا؟ بيغيروا فيها اكيد بيغيروا فيها. يو يعني هلا نحن ما بقى نأمن ناكل ولا محل. لا المحلات مجبوره يجيبوا شيفيه شوي شاطرين ويعملوا اكل طيب ليضل يجوا الناس لعندهم. بس يلي عم يشرح اوقات بيشرح مش فارقه معه، بقول لك اذا ما زبطت بخمن انه ست البيت هي ما زبطت معها. حتى الطعمات كلها بالاكل موتزاريلا منا موتزاريلا. موتزاريلا صاروا عم يغيروا. بتصدق طلبت نايلون. شو هذا نايلون؟ نايلون موتزاريلا نايلون. عن جد عم تحكي؟ طيب شيف انطوان، بدي اسالك شو السر اللي برنامجك على تلفزيون لبنان من عشرات السنين بامكانيات محدوده بجيب نسبه مشاهده كثير كبيره؟ قلت لك الثقه، اهم شيء الثقه. أنا متمكن من المهنة تبعيتي، بعرفها يعني مش متعدي عليها. في كتير ناس أوقات بيتعدوا على الكار. أنا عيشها واشتغلت فيها حوالي 50 سنة. اسم الله عليك. بلشت فيها من أستاذ لرئيس دروس لمدير والله لرئيس اللجنة الفاحصة الفندقية بلبنان. اسم الله عليك. كل هالمراحل قطعت فيها، كل الأشياء مارقة علي. مشان هيك ولا شيء بيقع علي، وبعطيهم الشيء المضبوط والصحيح يلي بيزبط معهم. ما في ملعقه بلبنان مش مرقه تحت ايدك ابدا. طيب هلا انت الشوكه زمطت. طيب انت بتفكر تترك تلفزيون لبنان وتروح على شاشه عربيه لتاخذ مساحه وشهره اكثر مثلا؟ هلا بالنسبه للساحه محل او محطه عربيه معقوله بالوقت هذا بروح فتره، بس ما بروح على طول. تترك تلفزيون لبنان؟ لا ما بترك. بلبنان انا كثير المحطات كلهم عرضوا علي وما رحت. بتزعل انه هشام حداد بضله يقلدك ويعلق؟ هلا اذا ما قلدني ما عنده برنامج. منك زقفه قوي والله منك هين. شو لك مش عارف بعد. هيدا على الفجل، تحت الفجل شو بيعمل الفجل؟ شوف الخيار شو بيعمل. تاخذ نسبة على الحلقة يعني؟ بتاخذ نسبة على الحلقة؟ ايه اكيد. طيب اذا هلا قلنا لك وجه له شي جملة لهشام شو بتقول له؟ هلا هو يضله يحط قد ما بده بس ما يزيدها، لانه اوقات بيزيدها. مثلا انا اذا قلت الو ما ردت علي المدام. الو كمان ما ردت. بوس الخط. لا كمان بقول الو 3 مرات الو. عم بالك شو طويل انت. هو بحطها 7 مرات ليمد الوقت بالحلقه. وهذا الشيء بيزعلك؟ لا ماشي الحال. طيب بهيدي الازمه شفناك عم بتغير انواع الطبخات ببرنامجك. والله متابعه لك. ولو كلنا متابعينا. مين ما بيتابعك يا شيف انطوان؟ المهم عندك شي وصفه سوشي مثلا هيك ابو رخوصه؟ ليكي اول شيء بدك تسويها بنسوي سوشي بالخيار. بالخيار؟ مع الصويا وبس. او بالافوكا او بالخرمه فينا نسويها. هاي طريقه اقتصاديه. هودي على الطريقه بتضلها منيحه ما بتغير بطعمتها. بس اما الاسماك والكريستاسيه على جميع انواعها انا ما بنصح فيها هلا، لانه بتطلع غير طعمه. لك شو بقى؟ اول شيء غير طعمه، وثاني شيء الاسماك اللي عم تيجي لعنا منا طازه مزبوط مثل الأول. يعني ما بتفتحني بقى اكل سوشي ولا مطرح. يعني طيب زادوا لك معاشك بالدولار هلا شايف؟ هلا الدولار طلع. انت عم تقبض لبناني ما؟ انا كنت دولار صرت لبناني. انت مشان هيك رح صار. ما انا عارفه. ما شفت كيف؟ دخلك؟ انا عرفت. انا بحبك من زمان. حبيب القلب. لك بدي اسالك قبل ما انسى. قول.
جارك بالطابق الرابع إيه بعده وصل على الخامس وبعده جاب الرابع. حاله من السادس. معمول صار في عمليات انتحار كثير. ليك انا سمعت انه انت مره قلت على التلفزيون انه ثروتك 3 مليون دولار. طب هاي منين جبتهم انت؟ من اليخنه، من السلطه، راحوا هلا من رز راحوا. الحليب، من من الفتوش، الكوسه، من الفتوش. من الباذنجان، لا. شو 3 مليون؟ لكن لو بدك تبيع سهل البقعمه بجيب لك نص مليون يا. الفتوش صرت بدك ارض من مصرف لبنان. منين جبت 3 مليون؟ جاوبني رح افقع انا. لا ما تفقعش، قلي. طول بالك. إيه. اول شيء إيه. انا مؤسس المدرسه الفندقيه بالعراق. شو؟ مؤسس إيه. المدرسه الفندقيه بالعراق. والله 3 سنين ضليت. يعني كل مصرياتك من برا انت. اكيد وجبتهم بالأول. حطيتهم هون. شفت كيف؟ لك الله يسامحك. شفت كيف؟ الله يسامحك. هلا اللعبه. ماشي. ثاني شيء ايه بالعراق كيف هلا راح عم يتفاوضوا ايه. بين يعطونا نفط وطلبوا الفنون الفندقيه انه يعلموها. اها كيف انا كنت بال 75 و76 و77 هونيك. يعني كانوا بيفتقروا لكل شيء اسمه علم فندقي. ايوه. قمت رحت انت عملت قرشين وجيت هلا المهم من كل هذا الحديث يا شيخ. انا مكمل لك يا اخي. ما بدك تكمل لي بدي اقول طيب. لك شو المهم. ايه. المهم انه هلا معنا ملياردير لا مليونير هلا عسل فت قبل الحيط